السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله ما نطول عليكم في هذه الحلقة هذه، حنتاش عندي واحد الموقع مغربي شفتو وتسجلت فيه وحاولت ندير عليه واحد الدراسة. لقيتو فعلا واحد الموقع اللي كيستاهل الشرح، مع العلم انه كاين بزاف المواقع اللي كيكونوا ما صادقينش. هذا الموقع هذا راه صادق والناس ربحوا فيه وخدام، غير هو باش نكونوا واضحين، المواقع ديال الربح من الانترنت راهم ماشي كلهم فيهم الكسب، ولكن كاين شي بعض الناس تيعطيو دي سيت ومتيكملوش للناس لي زيطاب ديال التسجيل ولا بزاف ديال الامور متيوضحوهمش الناس في لي فيديو ديالهم. واليوم غادي نكون انا ان شاء الله واضح معكم، ما كيهمنيش انايا اللي يجيب ولا تيهمني شي حاجه اخرى اكثر مما تيهمني انني نكسب الثقه ديال الناس في كاع لي فيديو ديالي ان شاء الله. وما نطولش عليكم، نبداو ان شاء الله بالفيديو ديالنا. اول حاجه غادي ندخلوا الصفحه ديال كاش بيب. كيف ما تشوفوا هذه هي الصفحه تاع كاش بيب، هذا هو السميه تاع السيت، هو هذا. اون فوا كتدخل لجوجل كدير كاش بيب كيطلع لك كدير سانسكرير. هذا السيت مجرب 100%. تكتب المعلومات ديالك، جنس، سمية، كنية والسمية، لاج، المهنة، هنا المدينة، وهنا الجيميل تاعك، وهنا كديروا الكود. هذا الكود هذا غادي نخليه لكم في الوصف تاع الفيديو. هذا الكود بحال شكل ديال رابط احالة، اي واحد كيتسجل كيعطيه لك من بعد. فاش وقت ما كيبغي يتسجل شي واحد كتعطيه هذاك الكود وكيتسجل به وكيتحسب لك حتى نتايا. وكاينه الكابتشا حتى هي تسيليكسيونيها، ضروري انها تسيليكسيونيها. تدير سانسكرير صافي وكتطلع لك لاباج اوفيسيال ديال السيت. راه واضحه ما فيهاش شي حاجه اللي صعيبه بزاف. اي واحد يعمر هاد المعلومات باش يدير سانسكرير باش يدخل السيت. كيف بغيت نذكركم بانه السيت راه كان عرضوه في القناه الثانيه، وغادي نوضح لكم هادشي ان شاء الله دابا في هذا الفيديو هذا. بعد ما تتسجلوا كطلع لكم هاد الواجهه هادي هي. وكاين اللي عنده الحاسوب يمكن ليه مثلا دير الصوره بالعربيه، مثلا الواجهه تاع السيت غالطا بالعربيه. فهذه الواجهه ديال السيت تاع حسابي مون كونط. دابا انا حاليا تسجلت فيه شي تقريبا البارح وعندي فيه جوج تاع الاحالات، جوج تاع الناس اللي دخلوا عندي من الرابط ديالي هو معنا. وهنا التوتال ديالي بوان شي 115. في الاول عطاوني شي 4 تاع لي فوتو شفتهم، المدة ديال تقريبا شي 15 ولا 20 ثانية. ومن الشروط الأساسية والمهمة كيقول لك بأن هادوك لي فوتو، دوك الإشهارات هادو لي بيبليسيتي اللي تيطلع لك مثلا تكليكي على هاد بيبليسيتي كيطلع لك هنايا إشهار. دابا أنا ساليتهم كيما تلاحظوا هنا، ما عنديش الحق أنني ما طلعليش كاع لي بيبليسيتي ديالي حتى الآن، يعني حتى تدوز واحد الفترة. المهم حاليا ساليت هادوك البيبليسيتي اللي عطاوني كلهم شفتهم، وكما تشوفوا راه لي بوان طلعوا ليا. وبعد ما غادي نحصل على 50,000 نقطة كنربح عليها 1000 درهم. المهم حنا ماش نبقاو كنفكروا في 1000 درهم كاملين ونكذبوا على عباد الله. 1000 درهم في السيمانة نجيك الهضرة 1000 درهم. حنا غادي الانسان كيتكونيكتا مثلا بار انترنت يوميا
ما فيها بس يدير واحد البوابة هنايا مثلا، يدير فيها هاد السيت هذا ويتحرك فيه، تعطاوك واحد 4 ديال الإعلانات بيبليسيتي، كتكليكي على بيبليسيتي يطلع لك اش عطاوك اليوم، شوفهم وما تخرجش منهم تيساليو. نتاش فاش كتكليك على بيبليسيتي كيعطيوك شي تصويره وكتبقى كتشوفها حتى تسالي المده تاعها، الا خرجتي ما تحسبلكش. ردوا البال اللي كيشوف مثلا شي فوطو تاع البيبليسيتي، هاديك البال راه كطلع فيها كليكي اسي باش يعرفوا بانك راه متبع هذيك البيبليسيتي اللي كتشوف. المهم هذه الواجهه تاع السيت هي باش ما نطولش عليكم، نتمنى الشرح يكون واضح. هذا السيت ها هو بيبليسيتي، هي دوك الاشهارات اللي تتشوف تكليكي عليهم وتيطلعوا لك هنا. باريناج تيكون فيه هاد الكود خاص بأي واحد. هاد الكود هذا هو اللي كتدخلو في الأول، مهم أنه يدخل به الإنسان. واحد كيعطيه لواحد باش يكون إنسان تعاون، حنا باش نتعاونو ماشي باش نحتكرو شي حاجة، ولا باش واحد يستافد من واحد يقول لا إلا عطيت هذا أنا ماشي. حنا باش نتعاونو باش نوضحو الإنسان وما نحتكروش أي معلومة. أي سيت كان صادق بين الناس يستافدو منو ويربحو منو. هنا ندوزو للبايمونت، كما تشوفوا الشروط تاع البايمون هما باينين. 50,000 بوان كتساوي 1000 درهم. بعد ما كتحصل على 50,000 بوان كدير كونفيرتي لي بوان تاعك. هنا لي غانيون هما الناس اللي ربحو الجرى وما تصوروه وداروا لي فيديو بانهم راه توصلوا بالمبالغ ديالهم. وحنا كيف ما كنقولوا كنتصفحوا الانترنت يوميا، ما فيها باس نفتحوا باج نسجلوا لي سيت وما نبازيوش هذيك المساله تاع الربح من الانترنت ونعمرو بها راسنا بزاف. كنتاكدوا من لي سيت، وان شاء الله انا كاع في لي فيديو اخرين غادي نعطيكم بزاف ديال لي تكنيك باش تيستيو اي سيت تعرفوا هو صادق ولا لا. كاين هنا مون كونط هو اللي فيه هنا لو نومبر ديال لي زامي عندي جوج، ولي بوان كيف قلت لكم تحصلت عليهم 115 نقطة حاليا. حتى انا يلاه تسجلت وفكرت انني ندير فيديو باش نشرح لكاع الناس يستافدوا من هذا السيت. وكاين عندي سيت اخر هو نشرحه لكم من بعد. هذا ربحت فيه 10 دولار، هي مازال ما تيريتهاش. هذا ما عندكش حق انك تيري فيه 10 دولار حتى كتوصل 30 عاد كتيري. هادشي اللي كاين هسه. نتمنى الفيديو يعجبكم. كيف ما نعاود نشرح لكم الواجهه تاع الانسكريبسيون هي هادي، كدير انسكريب تيطلعوا لك هاد لي زانفورماسيون، كتعمر هاد الايقونات حاجه بحاجه بشويه هذيك. واللي عنده مثلا بيسي ولا تليفون ولا طابلت، هاد السيت الا تسجلتي فيه مره واحده كون على يقين الا بغيتي تعاود دير ان نوتر كونط راه بغيتي تعي راسك، حيتاش هداك الشيء كاينين لي روبوت تيطلعوا تيبقاو عندك في الحاسوب ديالك ولا في التليفون بانك ديجا تسجلتي. يعني خصك تسجل من شي حاسوب اخر ولا شي تليفون اخر بواحد الجيميل اخر. هذا مجرد شرح نشرح للدراري باش ما يفكروش واحد التفكير اخر. كيف قلت لكم تكتبوا كاع المعلومات تاعكم والكود. هذا الكود هذا الكود ديالي. فاش كدير هاد المعلومات كطبي هاد الكود هذا، اللي بغى يطبي اللي ما بغاش هو حر. هذه مسألة شخصية تبقى شخصية تاع اي واحد اللي حبات خاطرو يدير اللينك ديالي. ها هو هنايا فيه 46 22 9. Encourager le jeune Mohamed Hemriti à créer une plateforme sur Internet. Le récit d'Amina Ben Khalaq sur un reportage
Dernière dans le royaume simplifie les démarches administratives et permet aux bénéficiaires de travailler à domicile, un dispositif qui a encouragé le jeune Mohamed Hamriti à créer une plateforme sur internet. Le récit d'Amina Ben Khalaq sur un reportage signé Zahra Etihel, Abderrahim Bouhdioui et Mohamed Richi. Comme chaque matin, c'est le pas déterminé que Mohamed Hamriti se rend au bureau. Cela fait 1 an et demi qu'il a développé une plateforme à succès sur Internet. Son site permet aux membres inscrits de recevoir de la publicité ciblée et d'interagir avec les annonceurs en contrepartie d'une gratification. C'est un système qui profite aussi bien au consommateur qu'à l'annonceur, puisque le consommateur est récompensé pour le temps qu'il va accorder à visionner les publicités et réagir, et à l'annonceur puisqu'il il s'assure de toucher sa cible à moindre coût. Le site de Mohamed Hamriti réalise aujourd'hui un chiffre d'affaires de 2 millions de dirhams. Son objectif, lui, est d'atteindre la barre des 6 millions. S'il a réussi en quelques mois à lancer son projet avec brio, c'est grâce à ses débuts d'auto-entrepreneur en France, un statut qui a fait depuis peu son apparition au Maroc. Auto-entrepreneur, c'est la première étape pour devenir un entrepreneur. Donc les démarches sont beaucoup plus facilitées. Pour devenir auto-entrepreneur, les démarches sont simples. D'abord s'inscrire sur le site ae.gov.ma, remplir un formulaire puis déposer le dossier dans le guichet d'une des banques partenaires. Opérationnel depuis octobre 2015, le statut d'auto-entrepreneur a déjà attiré plus de 20 500 personnes grâce à ses nombreux avantages. Nous avons essayé de faciliter les choses pour l'auto-entrepreneur sur le plan fiscal en mettant en place un taux d'imposition entre 1 et 2% de son chiffre d'affaires annuel. Nous apportons notre soutien dans les premières étapes de préparation du projet. Nous aidons l'auto-entrepreneur à explorer. كيف شفتوا بانه البلاتفورم راهي بلاتفورم صحيحه. هذاك السيت راهو صادق ومولاه مغربي وحاول انه يدير واحد العمل اللي بيان سور غادي يستافد منه هو وتستافد منه واحد الشريحه ديال الناس اللي عندهم وقت كافي. مثلا الانسان اللي قاعد ما عندوش يدار ولا خدام بار انترنيت وكيف شرحت لكم بغى يستافد من واحد بجهود بسيط، ما فيها باس انه الانسان خدام يتحرك في شي حاجه اخرى ماشي اشكال. وكيف قلت لكم ان شاء الله الى الفيديو عجبكم ودعمتوني بجيم وبارطاجيتو مع لي زامي وكان واحد الاقبال، غادي نعاود نحط ان شاء الله دي فيديو ان شاء الله يكونوا فيهم دي سيت يكونوا صادقين، وغادي نعطي بزاف ديال المسائل في هذه المساله هذه تاع الربح من الانترنت. ونتمنى ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم. شكرا، الله يعاون الجميع.